السلام عليكم. شلونك قلوب؟ شلون سخنة ولا شلون؟ تازة تازة. مو تبع امبارح. لا شيء تازة. كويس يعني. كويس. ثواني معناتها انا ما غسلين. وخسرون، توكل على الله. جايك. صار معك بشيك؟ اهلين. شخصي. لا والله زبط خوتم. غسلت ايدي يا زلمة. ناكل يا زلمة. شو اللي بقول الخوتم؟ اوه. يلا بشي صدر فروج. يلا بشي لا شم هو برا داخلي. تاكل؟ لا والله صح صح ما جاب بالي، اكل برا. لك هي لقمتين. والله جاب بالي، والله جاب. اكل برا. لا شم هو. تكرم عيونك بشي. احمد شوف، يلا احمد. وانت شو دخلك؟ انا رايح اشوف رفيقي بعد هيك. والله احمد ما بدي اشوف حدا. انا رايح اشوف رفيقي، انت مو شغلتك، بعد قدامي. احمد ما بدي اشوف حدا، فهمان ما فهمان. اسمع لك حيوان، اقسم بالله بطلع بروحك، انا متحملك وماسك حالي كرمال احمد بس. روح من وجهك. وقف. شو عم تعمل انت؟ انت مين سمح لك تمد ايدك على اكلي؟ ليش عم تمد ايدك؟ ليش هيك عم تساوي؟ يا احمد لا تاكل، هذا فيه سم. شو؟ سم؟ سم شو؟ وبعدين انا مو قلت لك لا تجي لعندي؟ مو قلت لك ما بدي اشوف وشك؟ ليش جيت لعندي؟ انا ماني جيت لعندك ولا شيء، انا مرقت من هون شفت واحد عم يحط لك السم، مو حيلا واحد، هذا رفيقك نفسه اللي برا، حط لك سم قدام عيني شفته. شو عم تخبص انت؟ ما لقيت غير فراس تتهمه؟ هذا حبيبي انا بأمن فيه روحي، بأمن فيه المحل وبطلع، رفيقي هذا، رفيقي انا بعرف مين فيه بظهري. انت مفكرة مثلك يعني؟ ما هو مثلك، لا تخاف. لا يا احمد لا. انا مو بدي يحط لي سم قال. طيب مو انا كذاب؟ لحظة بس. اسمع ولك، هلا رح تاخذ جوا، ونحكي كل شيء بصراحة، سما قطعت لك لسانك، ها؟ امشي معي لشوف. وقف هون لشوف. عم تكذبني؟ كول. ما بدي اكل. كول عم بقول لك. ما بدي اكل. يلا مو رفيقك، خليه ياكل، يلا. كول لشوف، كول. كول. كول، ليش خايف؟ كول. ما بدي اكل. مو انت جبته؟ مو انت واثق فيه؟ خليه ياكل منه، يلا. ما بدي اكل. يا كول احسن ما طالع لوزاتك ولا. قلت لك انا اكلت برا. ما بدي كول، ما كول معلقة، كول معلقة، كول. لا كول. شو شفت؟ شو فيها سم؟ شفت؟ بدك تقتلني يا فراس؟ هذا هو اللي بعتني كرمالك؟ خليت عني كرمالك؟ ليش؟ ليش كنت بدك تسممني؟ ليش؟ فهمني. جاوبوا ياك. شيطان بعالي. كنت قلت لك حتى اخذ المصاري بالخزنة. مشان المصاري؟ مشان المصاري. طمعت. شيطان بعالي. شيطان انت اللي؟ لك ليش في حدا بهالكون شيطان غيرك؟ ما هو انت الشيطان. لعبت بعقله، علمته علي، فرجيته اني انا الكذاب وانا الخاين، علمته علي، ضليت توز باذنه لحد ما كرهني. وانت بتعرف، كل العالم بتعرف انه انا بعزه اكثر شخص بالكون. ضليت تكذب علي لحتى كرهني، وبالاخر جاي تسممه. وقعت من كل الناس الا منك يا فراس. نقلع لبرا المحل، نقلع. بس حسابنا لسه ما خلص، مثل ما قال لك انقلع. يلا شكرا. درب اللي سد ما يرد. هذا السم محمد، شو انا غلطت بحقك كثير، بدي اياك تسامحني يا محمد. انا ندمت كثير لاني ظلمتك، وندمان اكثر يوم اللي حبستك ظلم يا محمد. اتمنى منك تسامحني يا محمد. الله اللي بسامح مو انا. اذا رب العالمين بسامح، مين انا لحتى ما اسامح؟ الله يسامحك دنيا واخره. بس يا احمد، انا طول عمري قلت لك انه انت الوحيد اخوي، وانا بظهرك للموت، بس انت ما كنت تصدقني. كنت مفكر هالولد هالصرصور هو افضل مني وهو احن مني واحسن مني عنك. لا، انت مثل اخ الي، انا عاملتك اخ ما عاملتك كصديق، بس انت بعتني بقشرة بصلة. وليكو كنت رح تتخان تنغدر. الحمد لله والله مو الهمني وعدي من هالطريق ما كنت شفته. على كل حال حصل خير، وقت اللي بدك انا جاهز، رقمي عندك، فك الحظر، اعطيني وقت اللي بدك، انا راكب هالسم. بدك شيء؟ بشوفك، سلام.